ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. ألف مبروك، منك المال ومن هالعيال. أشكرك عمو بوجودك. الله، واخيرا يا زهراء راح نجمع ببيت واحد، ما اصدق. يلا يمه هلهلي شوية، كأنك قاعدة بفاتحة. يما ما اقدر، طاقة بلاعيمي، خلي عمتك تهلهل. ماما ماما، ليش ما تهلهلين؟ اخذي ثقل وليك، هسه شي يقولون؟ ما صدق زوجت بنتها. ولا يهم الزهورة، أنا أختك وهلهلك يوم الإلي. هسه عين ام زهراء على اتفاقنا. يا اتفاق قلبي انتي؟ 5 مقدم 5 مؤخر. شنو؟ خاف تزعلين. شنو ايش قالوا لك على بنت بايرة؟ لا عيني، 10 مقدم و15 مؤخر. شنو غير 5 ما ندفع؟ والله ترى النسوان ضالة، اخذ خيرة النسوان احسن من بنتك هاي المتعجبة بيها. يما دا صلى على النبي، مو راح تخرب السالفة من وراك، استهدي بالرحمن. زهراء، سكت امك. يما سكتي، ترى لو اخذ باسم لو انتحر. سكتي، تطبش مرض انت وباسم. هلا وها حبي، شلونك؟ هلا بيك حياتي. ها زهراء، ايش قررت تسوين؟ حبيبي باسم، امي تقول خلي بالنيشان باسم يجيب 300 قطعة كيك و1000 قوطية بيبسي من ربع. شو عندكم عازمين بغداد كلها؟ ايش عبالك؟ احنا معارفنا هواي، قابل ايش عبالك مقطمين احنا؟ لا عمي، ما مقطمين انتم، بس انتم بهاي طلباتكم راح تقطمونا انا. ألف مبروك حبيبتي. الو، هلا حياتي، شلونك؟ اهلا بيك حبيبتي، شلونك؟ اقول الصدق زهراء، البارحة بالنيشان لا شفت كيك ولا شفت بيبسي، قدمتوا لي بسكت وماي. غير ما كفن، انت جايبهن شوية. انا جايبهن شوية؟ 300 قطعة كيك و1000 بيبسي، هذني شوية عندك؟ لا شنها، انا كذب عليك لو ضامتهن عليك؟ لا يابا، حشاك من الكذب، هاي هي ولا يهمك. هسه ما علينا، تقول امي بالنسبة للحنة خلي يحضرنا باسم 1500 لفة كباب و1500 قوطي بيبسي، بال500 مو بالربع لان ما يكفي. اوقفي زهراء، اقول لك. اسمعني، بعدنا ما مخلص. يلا كملي، سمعك. بالنسبة للصالون خلي بحسابك أنا وأختي وبنات خالي حوراء وبنين وسحر. بنين وسحر منين طلع لي ذني؟ بس معنا هسه مو وقت تحشيش، أريدك تحجز لي بأحسن صالون ببغداد. بس انا ما اعرف صالونات النساء. خوش لعد، أنا راح أختار صالون وأدز لك عنوانه على الواتساب. يلا باي. ها ست الحسين، شو تريد بعد؟ قشولتني، ولا فلس خلت عندي، بعد شو تريد؟ يا بعد ذكرتني بأيام عرسي، كان لا صالون ولا شي، كنا نكحل عيوننا من صخام التنور، نتحمر من هاي الحمرة ام 2 بفلس، أطلع أجمل ما خلق الله. هسه صالون جيبه ودي ام عطوب الزرقاء. هاي الله يساعدك، انا رتبت السيارة بيدي، شلونها؟ اي خوش ترتيب، حتى صعد وياك بالصدر. يلا يوم، اخذ عروستك واصعد بالسيارة، وانا راح اصعد بالصدر. شنو؟ خوش عليك. لا انا اصعد بالصدر، انا ام العروس. دروح كيف تصعد بالصدر؟ انا اصعد بالصدر، انا ام العريس. يما يما. سكتي زهراء، خليهن يتعاركن، خليني نفلت انا وياك بالستوتة، ادري بيهن راح يتعاركن على الصدر، فانا محسب حسابي، حضرت للستوتة حتى نفلت بيها انا وياك. عمه يمه، سيارة عفتها، تعال ورانا للبيت، باي باي.